يا بو يا بو يلي غرامك كان يوم عيدي. ولا يا صعيدي يا ولا يا صعيدي حبك والله ما كانش بيدي. ولا يا صعيدي يا ولا يا صعيدي حبك والله ما كانش بإيدي. ولا يا صعيدي يا ولا يا صعيدي حبك والله ما كانش بإيدي، ما كانش بإيدي. مشاهدينا مش معقول، خليكي خليكي شو قالوا لكم عني انا؟ خليكي، مش معقول مش معقول اعمل شيء من بعد هيدا الشيء اللي عم بيصير بالمسرح. مشان هيك رح اختم الحلقة ونكفي للجنريك برقصه مادونا الاستعراضيه الاولى من عقود، من عقود لليوم، من أكثر من 50 سنة متربعة على عرش ملكة الاستعراض في لبنان الليدي مادونا.